Barely close to Tunisian. Dude, shut the up. ناري يا صاحبي، تابعنا ولا تابعنا في التمر. Who the is this guy؟ شي جزائري هذا. 750 مليون، 750 مليون، holy fuck، almost a billion a year ديال المبيعات. حتى مغربي ما كان عنده القدرة يدير هذا ال plan هذا. ديالنا شكون هو بول جرام؟ 100 companies to date, including Dropbox, Airbnb, and Stripe. But behind the startup machine is a couple with their own startup story. How did they build Y Combinator into what it is today? So the guy who built Y Combinator, Paul Graham. So he's a billionaire. $10 billion. Fucking hell. So هاد الساط هذا بول جرام هو اللي دار Y Combinator. He's a VC. بول جرام. شنو لقيتو partage؟ We stopped to get some مجهول dates for this valley, and they are by huge margin the best dates I ever tasted. Apparently the variety originated there. Dude, we have أحسن تمر كاين في العالم. ال VCs ديال سيليكون فالي كي approve. مريقل هاد الساط هذا. He's one of the good guys ديال سيليكون فالي. كتشوفوا ال plan كيدافع على فلسطين. المهم عنده افكار شويه مزيان، ماشي بحال شي ولاد في سيليكون فالي. The best unknown. What is Combinator exactly? Y Combinator؟ واحد ال VC كتدفع عليه الا بغيتي الشركه ديالك يدعموها. هما ولاد الحرام ما كيدعموا غير، تيدعموا mostly ماشي الفكره، تيدعموا الشخص. الا كنتي مخرج من وحده من دوك les écoles الكبار ديال الميريكان ولا surtout بيركلي كيدعموك، كيعطوك 50 500. شو الدعم ديالهم شويه خايب. الدعم ديالهم تيعطوك 500 الف دولار على 7%، which is تيعطوك 125 الف دولار ومن بعد تتمه. So 125 الف دولار على 7%، it's so bad, it's really bad. وعاد من بعد يبقى عندك واحد 300 ولا ما عرف شحال، شي 300 الف، 375 الف دولار كيعطيوها لك من بعد على حسب شحال raisيتي في المستقبل. mais هما كيعطوك 500 الف دولار في الدقه الاولى. غير هما عاوتاني علاش مزيانين؟ حيت يقدروا يعاونوك ت raiser مع بنادم اخر. سام اولتمان ماشي كان معاهم، كان هو ال directeur ديال Y Combinator. انا Y Combinator كنخدمها في حاجه وحده. This is عندهم واحد ال site سميتو Hacker News. This is my favorite. الا بغيتي تعرف منين كنجيب الاخبار ديالي ديال tech وهذا، ديما كنكون تنطل. It's much better than Reddit. So هنايا كتلقى like اغلب ال news اللي كاينين على اي حاجه طاريه دابا، like really cool stuff, AI, tech، كلشي، اي حاجه عندها علاقه بال tech كتلقاها هنايا. It's فهمتي، كيكون مثلا غير lien كتدخل وكتشوف. انت الا بغيتي تشوف ال comments كتشوف ال comments شنو كيقولوا الناس. It's one of the best places تاخذ فيه اخر اخبار ديال هذا. Exactly. So باش تطلع معاهم هاد ال Y Combinator خصك vraiment الاخر. So فين ما غتشوف بنادم اللي تيهزو ديما قاري في واحد المدرسة ولا معارف معاهم في شي لعيبات. Not even MIT, Berkeley, Stanford. Yeah. ميسا تيدور في المغرب قول لي وديروا معاه مزيان اصاحبي، ما بغيناش هذا يمشي يبدا يهضر علينا بالخايب. تلقى كاع المغاربه تيجاوبوها في ال comments. تويتوما محمود مبروك. With all due respect, nothing comes barely close to Tunisian. Dude, shut the fuck up. ناري يا صاحبي، تابعنا ولا تابعنا في التمر. Who the fuck is this guy؟ شي جزائري هذا. Agenta AI, open source تخويرة integrated prompt management. It's so fucking stupid, this Agenta fucking shit. He just تيعاود غير داك التخربيق اللي كيشوف داك الجزائر. وتابعينا يا صاحبي، السيد في المغرب عجبو التمر قال له we'll all do respect. حنا we exist, please acknowledge us، حنا كاينين. Oh my fucking God. They are called so because you put them against the sun, like holy fuck. By the way، كاين في كاليفورنيا، so the guy تيهضر على ال plan حيت كاين في كاليفورنيا بزاف ديال المجهول، كاين بزاف ديال المجهول الدراري في هنايا. Like if you go to مجهول غتلقى هنايا كي déjà مفرج انا فيديو ديال كاليفورنيا كيقادو المجهول. Like he makes it look like it's nothing, but this is a 45-pound cluster of dates. Sorting and packing. You can see here that the workers are sorting out. So as you can see here, here are the dates that have been individually in the bins. So دابا جاو خداو لينا المجهول وجابوه لكاليفورنيا. ناري داوه العمان اصاحبي. Fucking shit. احنا عائلة مزارعة، الزراعة متأصلة فينا. تمور المجهول هلا انتشرت في العالم كله، بس الميزات اللي عندنا والرعاية اللي عندنا والحظنا بالوضع الجغرافي والوضع البيئي ساعد على النضج. عندنا الدراري احنا فيرما ديال المجهول الرشيدية. نضج تعطي طعم خاص، هذا الطعم غير موجود. كي je pense ما كاينش محسن من البلاصة ديالو. موجود في أي تمور أخرى. المنطقة هاي أفضل منطقة لزراعة المجهول في العالم كله. What? Klein world has to offer. Let me see واش كاين في إسرائيل. يكون ولاد الحرام الدولة، of course. In the Arava desert of Israel, not far from the Jordanian border, a new date palm is being planted. It looks like any other date tree, but this one grew from a 2,000-year-old seed that was found at Masada, where close to 1,000 Jews committed suicide so they would not be captured by the Romans. Interesting. أرجانو الدو، yeah. دابا كاين ديك Moroccan Oil، شركة إسرائيلية. Moroccan Oil شركة إسرائيلية هي اللي مضومينية دابا الحزاق هنايا. ها هي مولاتها، ما عندها حتى علاقة بالمغرب، جاو داو أركان ومشى. درنا شي بكا شي story. Mais هو صراحة الدراري أركان كان موعود ليهم هادي 2000 عام. So ما عندنا ما نديرو، قودناه. My greatest discovery was to listen. Listen to the inspiration around me. Slow. Listen to the women for whom I created Moroccan oil. Women who are forces of nature. وصراحة خداو فكرة اللي عندنا، خداو شي حاجة ديالنا ردوها. How much is it like worth؟ حتى مغربي ما كان عنده القدرة يدير هذا البلان هذا. Like fuck shit أصاحبي. Resilient, exotic, and full of mystery. I never imagined the journey this would take me on. لا صاحبي شحال الدراما. To empower this confidence. ما قالت حتى لعبة. Moroccan Oil Company. The annual revenue is 750 مليون. 750 مليون، 750 مليون. Holy fuck. Almost a billion a year ديال المبيعات. Holy يمكن حتى واحد زعما كان عنده القدرة انه يدير هذا البلان هذا. God damn it اصاحبي. Founded Moria by Chilean her Israeli then husband Ofer Tal. Yeah. So راجلها إسرائيلي وهي Chilean Canadian. Most probably Jewish حتى هي. Started by Israeli brothers Mike and Eric Shag. When Mike, a hairdresser, experienced. جوج خوت إسرائيليين صاحب داوها داروها في تل أبيب. Moroccan Oil became the main sponsor of Eurovision starting 2020 with the hairstylists كذا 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 كذا. Tel Aviv. The contest red carpet. Moroccan oil sponsorship attracted scrutiny following the outbreak of Gaza war. Moroccan oil has been accused of lacking transparency over the exact location of the production. So غالبا كيقادوها في دوك البلايص المحتلين، like literally المستوطنات. This movement that calling for boycott over the possibility operates Israeli occupied territories, distracting customers through the glamorous portrayal of the product. The Moroccan branding has also drawn attention due to the company's lack of ties to Morocco. ما عندهم حتى علاقة مع المغرب. With accusations of deliberate cultural appropriation to pose to a non-Israeli. Yeah, ولاد الحرام طاحوا على السر، طاحوا على السر. اجي نخدموا السميه ديال بلاد اخر او ال produit ديال بلاد اخر وحنا خدامين، ما كاينش اللي بنادم غدا باغي يشري غير حيت على Moroccan اصاحبي. God fucking damn it. الجزائر ما عندهمش هاد المشاكل اصاحبي، ما كاينش اللي تيجي يسرق ليهم بشي لعيبه. كاين حتى ديك مينا ما عرفتش واش شي واحد كتب في الشات برا اسرائيلي مورا. Mais مينا، هاد مينا د la sauce ديما كنت نشوفها هادي. I tasted it one time هريسة، فما عرفتش شكون مولاها. مينا، let me see فين كاينة. Named after our matriarch, our family, Mina exists to bring beauty. Our story begins في 1950 كازابلانكا. Mina created the very first fiery harissa affair. After honoring crafts, Mina moved to New York, where she launched a catering. Today, our family continues Mina's story. I don't know if it's true. Mina وعيشة. It's very very popular at مينا الدراري. نشوف الطاجين راس الحانوت 8 دولار. By the way، المغرب هنايا وراه very popular الدراري. عندهم في ميريكان واحد الفكر like glamorous على المغرب، بعكس les Européens، parce que اكتشفونا، عرفونا على حقيقتنا. انا ايضا تشفارت في l'Europe صاحبي. L'Europe ما كاين غير تشفارت. هاد الايام هادو تي اتاكيو يا هنا امريكان، ما مازال ما تعرفوش، تيتعرفوا غير مع المغاربه زوونين، فهمتي؟ L'Europe تتقول له المغرب، ما كاينش داك ال glamorous Moroccan thing. Careful، French Montana. Mais to be honest، المغاربه الدراري في l'Europe شويه راه شفت ما كاينش شويه الاحترام، ما كاينش بزاف ديال الحوايج. It's تهركاويش كاينه بزاف اصاحبي المغاربه اللي كاينين في l'Europe. Après lui avoir arraché son sac, cet homme revient sur ses pas et tente cette fois de voler le collier au cou de cette passante. Il n'hésite pas à la jeter par terre, en plein jour, dans les rues de Marseille. Yeah, mostly Algerians، ولكن راه كاين حتى المغاربه. تا صاحبي تماك راه مع جيت انا هبطت لمارساي، انا مولاف، فهمتي، مولاف الامان ديال هنايا. كتجبد portable بحال هكا، كيقول لي اخويا جمع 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 جمع، غيطير لك به شي واحد. عرفتي، راه ça fait longtemps ما جاني داك ال plan ديال شي واحد يسرق ليا التليفون. ميريكان بعدا هادي هي الحاجه الواعره فيها، ما كاينش تشفرت في التليفونات. For some reason يقدروا يسرقوا لك الطوموبيل، اللي يدخلوك يهرسوا الدار ولا، ولكن ديك تشفرت التليفونات ما كايناش في ميريكان. Je pense حيت التليفونات رخاص ولا شي لعيب، ما عندهمش ال second market ديال البيع بزاف، ما كيتباعوش التليفونات المعاودين هكا بزاف، ماشي بحال بلايص اخرين، حيت كلشي عنده iPhone، كلشي تيشري directement غير بديك اللعيبه ديال تتخلص 50 دولار للشهر وكتاخد تليفون جديد. Mais في l'Europe وا كياخدو وتلقاه مشى للجزائر. انا فاش كنت نمشي لكازا كنت ندي معايا واحد التليفون اخر، ولكن عاوتاني هذيك كانت 2008، 2009. 2009 شاري التليفون انايا ب 8000 ولا 9000 درهم. مازال حتى الناس ما تيشريوش التليفونات ب 8000 9000 درهم. في 2009 شاري النوكيا N900. Of course ما غاديش نديه معايا فاش كنمشي لكازا، كندي تليفون like brick phone. كاينه بزاف ديال التهركاويت في l'Europe. انا قلت لكم انا شفتها غير في الطوموبيلات. الطوموبيل. كتكون دايز في داك هذا ديال ال piéton، كتكون قاطع، normalement خص الطوموبيل توقف. الا كان اوروبي فرنساوي سايق الطوموبيل كيوقف لك، الا كان عربي كيشوف فيك وكيزيد. ما كاينش ديك اللي خصك تحضي راسك ولا غادي يضرب الدين ديماك، ما كاينش الضحك.